السلام عليكم الحبايب، bonsoir. ازول صحاب ال partage، partagez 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 باش تربحي sabot كيما هذا شباب في الصواري وبدعيته. هاي خوك يخبطك ب mariage، يعرف يماري الجن، يعرف يماري. عندك عفسه كي داير على بها قلت لك c'est pas donné à tout le monde باش تكون تخدم القش لك، تعرف تماري لخواتاتك. عندك بدعية في الصواري كي دايرة. هادي tellement عجبتني هادي اللقطة اليوم وريتها لكم. اليوم كاع النهار مانيش في الحانوت اليوم قدبتني، حسبت خدمة تاع جوج سوايع تروح قاعد النهار complet وانا ندور اليوم. المهم هاد اللقطة عجبتني خواتاتي صحاب الجهاز. sabot سومه bizarre اقل من 180 الف، قل من 180. دوك نكونفيرمي لكم غدا ان شاء الله وندير لكم live عليه شباب بزاف. والبدعيه اللي درتها لكم البارح هذه مجدد، هذه في السيغان. يا درا لقطة كي دايرة خوتي، عطوني العلامة، عطوني العلامة، عطوني العلامة باش نبدو لكم في السلعة الاخرى. partagez باش ال live يطلع و en même temps تربحي معنا cadeau. هيا بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله، بسم الله تبارك الرحمن. يا درا لا قوليش كي دار، ما كان لا 350 لا 400 sabot لا 450. قلت لك تشري باقل اسعار عندك. واللي يقول لي تاني les strass وما عارف، عندك finition الكاميرا كاع راني مدخلها لك في عيني كاع باش تشوف غاية. يعطوني العلامة، عطوني العلامة خوتي. partagez ما تخلوش ال live يطيح. partagez partagez، خلينا نبدو لكم بدعية هادو كاع اقل من 500 الف كاع. partagez اختي partagez، خلينا نبدو لكم في ال live. 10 على 10 هي صاي. وحده قالت لك 10 sur 10. حطها تشوف في الارض مصطفى، حطها تشوف في الارض، حطها في الارض، حطها في، حطها خايف، حطها في، راكم خايفين عليه. عندك كي دايرة، عندك عفسه كي دايرة، بسم الله ما شاء الله. est-ce que تشري كيما هكا قل من المليون قل، ولا تشري بدعية غير وحده كيما هكا فوق الزوج ملايين فوق المليون؟ وراه العقل اللي تقول لي انا يا اختي نبغي نشريها مليون ونص، شريها بصحتك الى عندك بصحتك. بصح كاين حاجة هذه شابه بزاف، كاين عفسه اللي تفهموها، كاين لقطات لا بغات تكون ماشي غالية بصح تجيك شابه. على بالي بلي خواتاتي بسم الله ما شاء الله، surtout كي نماريها لك انا ديها وما تزيديش تحوسي عليها، وكي نوريها لك انا غدي parce que ما غاديش نوري لك الصديم كاع، ما غاديش نوريه لك. يا درا l'argent تاعه، يا درا l'argent تاعه، بسم الله ما شاء الله. يطلعوا لي ال live ça y est خواتاتي العرايس، les dames، les jeunes dames، les jeunes filles. ça y est قلشت خواتاتي في هذه اللقطة. هي بدل عليا، هي بدل كبارات نموت عليهم tellement، نموت على ميمتي وميماتنا. انايا راني زدت فكرتكم ببدعيه وبيجاما في الفوتون. هي روحتو خليني نورو لهم باش تكونوا خفاف عليهم. شفتوا بسم الله ما شاء الله. اختي partagez تربحي بدعية، انا خاطيني partagez تربحي بدعية. نورو لهم بدعية ولا بيجاما؟ شو نبدو لهم بالبدعيه. يلا روح قدم قدم كاميرامان. سلعه l'importation، سلعه تاع l'importation، بيجاما هذه عالمية، قماش bizarre، روعي تلمسي، قطيفة فوتون، finition شابه، كلشي شباب فيها. 10 على 10. كل بيجاما عندنا بدعيتها. ça y est نبدو بدعية بسم الله ما شاء الله. اسعار ما تسقسونيش شعال ça y est الاسعار شعال. هذه ça y est راهي قديمة عند بوتيك ابراهيم تاع شعال. ça y est كملنا معاها. ندير لك prix كي تجي تلقي prix ما كاش introuvable. عندك كي دايرة couleur، زيد عطيني ايه واه هاك واه نتمنى نخدمو جوج خدمة. عطيني اسبيرين. هاي خواتاتي هذه البدعية يلبسوها les jeunes dames، يلبسوها les dames، يلبسوها les vieilles dames، يلبسوها les vieilles. سمعوني تشوف كاين حاجة هذه فيها كتان داك القطيفه الحنينه كاع. ça y est les tailles M L XL 2 XL ولباسه ça y est فيها les motifs bizarres. المهم انا ما غاديش نوري لكم كاع les motifs، غادي نوري لكم quelques motifs وانتي كي تجي للحانوت تلقيهم معلقين les modèles اللي ما غاديش نوريهم لك. 2 XL تاعها لباسه même مولاها خويا هذه سلعته بسم الله ما شاء الله 10 على 10. دور غاية في الحانوت الله يبارك، رانا نخدموا فيها في 4 سنين ولا بسم الله ما شاء الله. كاين واحد غادي يشوفها عندي mais هذه. هاي هاك. يقعدوا يتربوا. الله غالب، هادو هما التجار، شاك حاسب. بسم الله ما شاء الله. بصح ما على بالهمش باللي احنا ما قافزين ما مارقين، زعما هذا التوفيق تاع ربي. انا راني نخدم على الله وصاي، والله لا نخدموا على الله، نوضوا صباح نستفتحوا على الله، على الله. والله ما على بالناش كاين شا ما كانش. والناس ربي يعلم شا كاين في القلوب. اي ما كان لا تبغى خوك وتحسد خوك، الرزاق هو ربي، كل واحد ورزقه يديه في الدنيا. والله غير تديه، والله غير تديه، ويبقى لك ثانية في العمر تاعك تدي رزقك، غير هناك الله. هاك زيد اعطيني les modèles. شحال رانا مورين؟ 4. هذه ورده واحدة اخرى. زيد 5. انت جبتي لي 5؟ لا 7. ما لا زوج من هاك عندك. هذا كي داير اي motif يقول لخوه لزم ليه، جاية à boutons. هذه الحاجة الشابة تاعها عندها يلبسوها الكبارات كيما يلبسوها الصغارات. والقطيفه bizarre، كي راني نقول لك bizarre راهي تلمسيها حمبوك، خاطش كاين كيما هادو يبانوا لك تاع 100,000، 80,000 و60000. هذه لا علاقة، هذه l'importation خويا، سلعه التيكي، سلعه البابور حبيبي، هذه سلعه البابور. بسم الله ما شاء الله. هاي لا سلعه بيها بال ticket تاعها، صافي بدعية مكملة قرايتها وتدي دراهمك معاك فيها. طيب بسم الله ما شاء الله. هي بارطاجوا لنا الحبايب، بارطاجوا في les groupes اللي تعرفوهم باش تربحي بدعية. عندك ال motif تاني كشباب، غادي اللي نوري لكم يعجبكم. كما يقولوا لك تما 10 sur 10. اعطوني العلامة خوتي في les commentaires، اللي باغي العلامة، العلامة 20. اعطيني العلامة. ابراهيم كي راه جايبها، اعطوني العلامة. انا كنت نقرا كنت نفرح بالعلامة، غير اعطوني العلامة، اعطوني العلامة، العلامة. وراني 1 sur 10، راني 3 sur 10، 7 sur 10، راني moyen، راني faible، راني excellent. شوف نتوما قولوا لي وراني، هادشي على بالي باللي خواتاتي. هذا à carreaux شباب بزاف. هاي les motifs تاعها كاع بسم الله ما شاء الله. كيما كتشوفي البدعية كاين بيجاما، ما تلبسيش البدعيات. هذه جبناها اللي يسكنوا مع الحواله، كيعيطوا لهم الحواله، كيما اللي راه قاعدة بالكاميرا مسكين. هاك صاي، هي ندخلوا لكم في البيجاما. روح لي تشوف من نعطيني البيجاما صاحبي. بارطاجوا لي ال live خوتي، بارطاجوا ال live، ما تخلوش يهود خوتي، راني تاكل على ربي ثم عليكم. هي بارطاجوا لي ال live، بارطاجوا لي ال live قد ما تنجموا. يا درا هذه البيجاما تاعها كي دايرة، بيجاما ليكات طويلة مسطوره، سروالها simple، سروال قانون فوتون، هاربه هاربه شابه بزاف. الموديل الاول هاك، عطيني غير trois couleurs صاحبي، عطيني غير trois couleurs باش ما نطولوش عليها. هاك ليكات طويلة مسطوره وشابه. هي بارطاجي اختي كاع في les groupes اللي تعرفيهم. اللي ربحت بيجاما بصحتها واللي ربحت بدعية بصحتها. ما دور من هنا. عطيني بارطاجي ليا، بارطاجي لي ميمتي حاجة، ديري لي القلب تاعك وبارطاجي لي. اللي ما تعرفش بارطاجي دير غير القلب، واللي تعرف تكتب صلي على النبي صلى الله عليه وسلم وتعطينا العلامة شحال رانا، لا est-ce que 10 sur 10 ولا 3 sur 10 ولا 5 sur 10. هاك يا درا حبيبي بسم الله ما شاء الله. اي موديل تاعها top ومسطوره، ليكات مسطوره والقطيفه دي بال garantie. راني عارف غاش راني نقول لكم، راكم تعرفوا خوكم الصدق والمصداقيه. ال grammage تاع القطيفه تاعها شباب، ماشي داك الميت شباب. خاطش هادو موديلات تاع l'importation. عندك la gamme بستفه ب les tailles ب les couleurs، تشوفي كاع les couleurs تاعها كاع les tailles تاعها. ما تجيش بيجاما فيها كاع couleur وحده وكاع لا علاقة. صح ها هذا تاني motif واحد اخر. شوف يا درا هذا ال rose بال noir، فيها les couleurs ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. هي les بيجامتها قدامت، les بيجامتها صغرت عليها، les بيجامتها تقطعت، جبدي تصدام وروح يا اختي. ماشي بزاف، ماشي بزاف عند خوك كي تعرفي، غير بشوية غير بشوية وتتقلشي. يا درا هذا ال noir بال rose بسم الله ما شاء الله. شابه شابه بزاف، شابه بالبزاف. même سروالها جاي simple، قطيفتها سليمة، والسعر السعر bizarre. راني نعطيك في موديلات اسعار تاعهم اللي غادي تدوري وهران كاع ما غادي تسمعي السعر اللي غادي نديرها لك. يا هذا فاندي تاني كشبه كيما البدعية بيجاما، اللي تلبس البدعية مصحتها واللي تلبس البيجاما مصحتها. راني فاهم فيكم هاد السلعة تاع البديه، صافي تقي les tailles، تقي les couleurs. طولي شوية تغيبي شوية نقولوا لك ما كانش. طيب هذاك وحبسيه باش ما نطولوش عليها. لا زيد، واه زيدني هذاك كي شباب شباب. 2 XL تاعه vrai لباس. هذا شحال صار السروال تاع 2 XL؟ قداس، الله يبارك. اللي كتاع عريضة صالي السروال صاني، بسم الله ما شاء الله، عريض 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 غاية كاع عريض ما شاء الله. la taille ما تهضروش كاع، قطيفة شابه، finition شابه، 10 sur 10. هاك دوختكم على بالي، partagez لي. وكل يوم جديد، كل يوم فيديو، كل يوم لقطة جديده. والحاجات اللي جاو اليوم شراو ال sabot دعاو شا قالوا لكم؟ فرحوا. فرحوا. هيا ميمتي، من هذا المنبر انا تاني نموت عليكم ميماتي، والله لا بدعوتكم اللي رانا واقفين، اقسم بالله غير بدعاويكم باذن الله نطيحوا في النار وما ننحرقوش بدعاويكم، ها. باذن الرحمن نروحوا للنار وما ننحرقوش بدعاويكم انتوما، parce que الدعوة نتاع كاع من عام تديها. احنا الحمد لله الوالدين راضيين، ربي يخليهم منا ويطول لهم عمرهم، كي الحاج بونا كي ميمتنا الحاجة في زوج. mais les clients تاعنا نعرف باللي les clients دوك الحاجات اللي نبغيهم نعرف باللي يبغوني وانا تاني نبغيهم، نموت عليهم. صافي toujours نقلشهم. لا بغا ما تشريش ميما، غير دعيلي، والله العظيم لا بغا ما تشريش، غير بدعوتكم رانا واقفين. صاي هي خواتاتي، partagez في les groupes تاعكم كاع، واللي عندها امها عزيزه عليها تجي تقلشها بدعية فوتون شابه بزاف، واللي عندها عجوزتها عزيزه عليها تجي تقلشها، واللي ما عندهاش في زوج ربي ان شاء الله يخلف عليها ان شاء الله. وتهلاو في رواحكم، restez branchés في التيك توك تاني وفي الفيسبوك. تهلاو في رواحكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.